السلام عليكم يا شباب. قررت النهاردة في ساعة أونلاين ألماني أبني على الرسالة اللي فاتت، اللي هو الولد اللي بعتها لأمه، اللي هو حكى فيها عن دراسته وحكى فيها إن هو يعني حب واحدة اسمها سميرة، وكانت سميرة دي صراحة هجرت معاه من بلده إلى ألمانيا، وأثناء الهجرة توفى خطيبها، وخطيبها كان أصلا صديق هذا الولد وكان خطبها، فيعني كانوا ثلاثة مع بعض. فلما هو عدى عليه سنة وتوفى فحصلت مشاعر، وفي هذا الإطار قررت أنا أستمر في ساعة أونلاين. وموضوعنا النهاردة الأخ، أنا سميته دلوقتي سمير، فسمير هيكلم سميرة، هيبعت لها مسجز، هيبعت لها رسالات على واتساب أو فايبر أو أيا كان، وهيراسلها وهيتكلموا مع بعض. وفي هذا الإطار هنتعلم شوية ألماني. يلا نبتدي بقى. أدي أهو الأخ سمير هيكتب هالو سميرة، بيقول هالو سميرة، يعني أهلا يا سميرة، عاملة إيه؟ كانست دو اتفاس فور ميش تون؟ طب إيه الكلام ده؟ هالو سميرة يعني السلام عليكم يا سميرة، هالو سميرة معروفة. كانست دو، أتستطيعين أنت، كانست دو اتفاس يعني شيئا، فور لي مش لي أنا تون. وعشان كده المش دي فور فين؟ فور مش تون، هي جاية أكوزاتيف. كانست دو اتفاس فور مش تون، تون يعني تفعلين، أتستطيعين أن تفعلين شيئا لي؟ هترد بقى الأخت سميرة هتقول يا ناتورليش، أي نعم طبيعي. ووروم جيت إس دن؟ طيب شوفوا الجملة دي، يا يعني نعم، ناتورليش يعني طبيعي طبعا، ووروم علامة أو في يعني ووروم في أي شيء، جيت يعني يمشي، اس هو دن. اوكي احنا امبارح قلنا وفي الفيلم الثاني، ثانية واحدة بس اشوف الكتاب حطيته فين، انا اعطيناها اسم في النحو الكلمة دي. الاس دي يا جماعة مش اللي هو المحايد، ولكن اطلقنا عليها اسم في درس النحو اللي فات، بس انا نسيت اسمها بالعربي الصراحة، اللي هو في صفحة 220 من الحلقات التانية اللي بعملها، اللي هما 30 يوم ألماني، اللي هو الضمير المحايد الغير شخصي. وهم جيت اس دن، ده ضمير محايد اس بس غير شخصي، يعني ما احنا مش عارفين. وهم جيت اس دن يعني الموضوع ماشي في ايه بالظبط، اساعدك ازاي. فهيرد، انا اسف، هيرد اهو، هيقول سميرة Es geht um meine Mutter. فبيقولك يا سميرة، سميرة اس هو اللي هو المحايد، جيت يمشي، ام عن meine بتاعتي Mutter. اوكي اذا ناخد الكلام الاول، هالو سميرة kannst du etwas für mich tun؟ الكلام لو مش كبير، انا اسف أكبرهولك شوية، ثانية واحدة أو كده، إحنا كبرنا الكلام شوية، أتمنى إنه يبان كده، كمان شوية نجرب كده، كده كبرناها قوي أهو، المفروض كده أنتوا تكونوا شايفين كل حاجة. هالو سميرة كانست دو اتفاس فور ميش تون؟ يا ناتورليش، ووروم جيت إس دن؟ سميرة إس جيت أم ماينا موتر. طيب هترد سميرة هتقول إست اتفاس geschehen، geschehen يعني حدث، ist etwas geschehen، لان احنا لما نسال سؤال بنضع الفعل في الاخر، اصلا انت بتقول etwas ist geschehen، etwas شيء ما حدث، something has happened، etwas ist geschehen، اما لما بتسال بتقول ist etwas geschehen. هيرد سمير ولا nein nein Ich brauche nur deinen Rat. فبيقول لا لا، ما حصلش حاجة يعني، لا شيء من أهمية. Ich أنا
brauche, احتاجه nur فقط deinen بتاعك رات يعني نصيحة. احنا طبعا اللي شاف الافلام التانية في ساعة اونلاين يعرف ان سمير بعت لامه وسألها انها هي تنصحه في موضوع سميرة، فدلوقتي راح بعت لسميرة بيقول لا انا محتاج منك نصيحة لامي. طيب نشوف بقى الكلام ايه، نقراها تاني من الاول والتاني كده ونشوف. هالو سميرة، كانستو اتستطعين انت اتفاس شيئا فور ميش تون، ان تفعلينه لي؟ هترد سميرة هتقول يا ناتورليش، طبعا طبعا. ووم، في اي شيء، جيت اس دن، يمشي هو اذا، دن يعني بمعنى اذا، ولكن اذا استفهاميه، هو المفروض في ايه بالضبط. ووم جيت اس دن، بتستفسر. اعذروني ان انا النهارده مش بكتب القلم، هو القلم موجود هنا بس للاسف الشاشه فيها شرخ لازم تتصلح عشان اكتب على الشاشه، فالنهارده انا مجرد ان انا ايه هعمل الخط الازرق ده تشوف انا بقرا ايه. اعذروني. سميرة، اس جيت، هو يمشي، الموضوع ماشي يعني، ماين، عن بتاعتي، امي، ماين موتر. سميرة هتكتب ist etwas geschehen، او هل حدث شيئا؟ هيقول nein nein، ich brauche، انا احتاج، nur فقط، deinen، بتاعك، رات، نصيحة. طب هترد بقى ايه سميرة، ننزل تحت شوية عشان كلنا نشوف الشاشة. هترد سميرة هتقول ايه؟ kein problem، ما فيش مشكلة، kein problem. sollen wir uns denn nicht treffen؟ فهي بتقوله kein problem، لا مشكلة. sollen طبعا هو سؤال، اصلا المفروض wir sollen، ولكن لما تسأل تحط ايه الفعل في الاول. sollen يعني المفروض، ولكن كفعل يعني مفروضا. wir نحن، uns نحن، denn جاي هنا محشورة، كان ممكن نشيلها، كان ممكن sollen wir uns nicht treffen، nicht يعني نفي، treffen نلتقي، هي عايزة تقول ألا نلتقي معا، uns يعني معا، ألا نلتقي معا، sollen wir uns nicht treffen، وممكن تقول sollen wir uns denn nicht treffen، denn دي حشرت هنا بمعنى أولا كده نلتقي، يعني ممكن حاطط مثلا ايه كده، بتحط كده في وسط الكلام، او مثلا يعني في وسط الكلام كده، يعني انا بقولها كذا مره يعني، هو يعني ده اصلا يعني تنظر في اللغه العربيه مش هتلاقي كل تاني كلمه يعني، يعني قصدي اقول يعني اصل يعني مش موجوده، فدن دي محشوره كمان، كان ممكن نستغنى عنها، قلناها مرات كثيره جدا في الافلام. طيب نشوف بقى ايه هيرد سمير هيقول لها ايه. سمير هيقول لها يا ابا mir ist das etwas peinlich. هلا نعم، ولكن انا محرج. mir يعني نبتدي، يا نعم، aber لكن، mir لي انا، يكون يعني ist das هذا، etwas يعني قليلا، peinlich يعني محرج، الموضوع بالنسبه لي محرج شويه. شيء عجيب يعني، هو او الاول امبارح او اول امبارح ما عملت معاكم الفيلم بعت لامه وسال امه ياما يعني انا واقع في دباديب سميره ساعديني، قولي لي انت موقفي كان مشابه يعني، ف من حيث ان هو والده كان توفى وهي تزوجت من شريك والده، من شريك سمير بعد 4 سنين من وفاه والدي، فهو بعت لامه قال يا امي يعني شاف الرساله اللي فاتت، يا امي انا حبيت سميره والصراحه هسالك موضوع شخصي جدا، لان انت طبعا جوزتي عم ابراهيم وكان والدي توفى، وانا بسال مجرد رايك لان انا دلوقتي حبيت سميره مش عارف اقولها ازاي، لان هي كانت خطيبه اعز اصدقائي وهو يعني توفى اخر، فالموقف مشابه. فهو دلوقتي جاي في هذه الطياره مش بيكتب رسالة، ولكن بيبعت بالواتساب أو بالفايبر أو بالفيسبوك أيا كان، فبيبعت لسمير بيقول أنا عايز رأيك، فبتقول ماشي هو ألا نلتقي
kein Problem. Sollen wir uns denn nicht treffen? فهيرد عليها يقول ja, aber mir ist das etwas peinlich. طيب هترد عليه هتقول له ach so, صحيح ach so, استنى كده ach so, ach so يعني فعلا والله صحيح ach so. Warum denn? Was ist denn los? شو بقى كم مرة جبنا الدن؟ الدن جت اهي والدن جت اهي والدن جت اهي. طبعا في الكلام الكتابي الكلام المضحك يعني لما تكتب كتاب او تقرا كتاب مش هتلاقي كل شويه كلمه الدن دي، اما في الدردشه بتيجي كتير في الكلام العاميه. اخزو اصحيح والله. فهم دن لماذا اذا؟ واس است دن لوس ماذا يكون اذا لوس يعني فلت والمقصود به حصل ايه في ايه. واس است لوس احنا بنقول اتفاس است gebunden شيء مربوط، اما لوس يعني شيء سايب، فبتقول ايه اللي سايب وبالعقل بالفكر الالماني ماذا حدث واس است لوس او في ايه ايه المشكله قول لي. هيرد سمير هيقولها اخ سميرة اخ يا سميرة wo soll ich nur anfangen. اخ سميرة يعني اخ اخ يا قلبي اخ يا سميرة wo اين soll المفروض ich انا nur فقط anfangen ابدا ابدا بس من فين ولا فين. اعذروني اجيب ميه. ابدا من فين ولا فين wo soll ich nur anfangen. عايزك انت بتحاول ايه تاخد الجمله دي وتحشر فيها بره كلمه دن، يعني تاخد دن دي اللي في الجمله اللي فوقيها وتحاول تركبها هنا wo soll ich nur anfangen. هتحط دن فين؟ wo soll ich nur anfangen denn ولا wo denn soll ich nur anfangen oder wo soll ich denn nur anfangen oder wo soll ich denn nur anfangen oder wo soll ich nur denn anfangen. الصراحه انت ممكن تاخد الدن دي وتحطها في عده اماكن. wo soll ich denn nur anfangen ابدا بس ايه من فين، يعني denn هي جايه معنى بس من فين. ولا ممكن تقول ايه wo soll ich denn sana denn nur anfangen، يعني ممكن تقول wo soll denn ich nur anfangen wo soll ich denn nur anfangen. وممكن كمان تقول wo soll ich nur denn anfangen. شوف الدن دي محشوره فعلا، يعني في وسط الكلام تقريبا ممكن تحشرها في كل مكان. ماشي ها، يعني الترجمه هنا معنى بس ابدا بس من فين ولا فين بس wo soll ich denn nur anfangen. طيب اخ يا سميره ابدا من فين؟ هترد سميره هتقول له vielleicht ربما vom Anfang an ربما من البداية. كان ممكن تقول Anfang يعني بداية، كان ممكن تقول vielleicht vom Anfang ربما من البداية، وكان ممكن تقول vielleicht vom Anfang an ولو ان دي تبقى رقيقة جدا، خليها كده vielleicht vom Anfang ربما من البداية. هيرد سمير هيقول ايه؟ اوكي vielleicht انا اسف كتبنا غلط كده vielleicht sollten wir uns doch treffen. قال اوكي vielleicht ربما sollten بالانجليزي تبقى should مش shall ولكن should، يعني جاي من كلمة sollen يعني المفروض كفعل، ولكن sollten يعني افتراضا، يعني sollten كان المفروض، يعني هي جاي بصيغة ماضي ولكن مقصود به كان المفروض نتقابل في الموضوع ده. vielleicht sollten wir نحن uns أنفسنا doch بلا treffen. treffen يعني نلتقي، doch تعني هنا بمعنى بلا، يعني كان المفروض صحيح نتقابل في الموضوع ده. هيستمر في الكلام هيقول لها wann hast du heute Zeit؟ ولا امتى انت هيكون عندك وقت؟ ده سؤال. wann متى hast عندك du انت heute اليوم Zeit
وقت؟ هترد هتقول له Ich habe bis 15 Uhr Vorlesungen. عندي لحد الساعة 15 Vorlesung. أنا habe, ich habe bis 15 Uhr Vorlesung. عندي محاضرات لحد الساعة 5. Danach könnten wir uns im Café am Markt treffen. طيب من تحت كده بتقول ايه؟ ich habe, انا عندي bis 15 Uhr وحتى الساعة الخامسة عشرة يعني الساعة 3 ظهرا vorlesungen محاضرات. danach بعد ذلك könnten يجوز يستطاع wir نحن uns انفسنا im Café am Markt في القهوة am Markt اسمها القهوة في السوق ده اسم القهوة im Café هنحطها كده am Markt عشان تبقى ايه تعرف انها اسم لا تقصد يعني كان ممكن تقول في القهوة اللي في السوق ولكن القهوة نفسها اسمها القهوة اللي في السوق danach könnten wir uns im Café am Markt treffen نلتقي هيرد سمير علا also gut لا هي كلمتين also gut ist 15 Uhr 15 okay علم استفهام طبعا انا كاتب هنا is 15 نقطتين 15 ولكن تقرأ is 15 Uhr هكتبها زي ما نقرأها كده is 15 Uhr 15 okay ولكن انت بتكتبها كده is 15 Uhr 15 okay ماشي إذن اهو الساعة 3 وربع مظبوط اوكي يعني ماشي هترد هتقول له اوكي هتقول له ماشي بس نقرا بقى الكلام الاول لحد تحت وبعد كده نستمر ايه في المحاوره هالو سميره kannst du etwas für mich tun وترجمناها هالو سميره هالو يا سميره تستطيعين أنت شيئا في mich لي تون تفعلين هترد يا natürlich نعم طبيعي طبعا وهم في ماذا geht es يمشي هو إذا يعني الموضوع في إيه بالضبط هترد سميرة هتقول هيرد سمير هيقولها سميرة es geht هو يمشي عن meine Mutter عن أمي يعني الموضوع إيه في أمي هتتخض سميرة تقول ist etwas geschehen أو هل حدث شيئا هيرد هو هيقول لها إيه nein nein لا لا ich brauche أنا أحتاج nur فقط deinen بتاعك رات أنا محتاج نصحتك ف هترد هتقول له kein Problem sollen المفروض او ظلن يعني ممكن نقول ايه او نفعل ذلك يعني ظلن هم في نحن uns انفسنا denn مش اذا nicht لا treffen نلتقي يعني الا نلتقي اذا الا نلتقي اذا يا نعم aber mir ist das ولكن لي يكون هذا etwas قليلا peinlich محرجا الموضوع يعني ايه هيحرجه هتقول له اخ زو اصحيح اخ صحيح اخ كده يعني زو يعني كده ايه كده صحيح warum denn لما اذا was ist denn los ماذا يكون اذا سايب والمقصود بيه حصل ايه هيقول اخ سميره Wo soll ich nur anfangen? Wo أين soll المفروض ich nur أنا فقط أبدأ؟ فترد سميرة هتقول له إيه؟ Vielleicht vom Anfang ربما من البداية هلا أوكي أوكي ماشي Vielleicht ربما Sollten wir uns doch المفروض أحنا صحيح
تخفن. دوخ قلنا بلى، يعني بلى المفروض نلتقي صحيح. وان متى hast du عندك انت heute اليوم Zeit؟ وان hast du heute Zeit؟ هترد عليه هتقول له ich habe انا عندي bis 15 Uhr وحتى ال 15 يعني لحد الساعه 3 ظهرا Vorlesungen محاضرات. danach بعد ذلك könnten يعني ممكن wir uns نحن أنفسنا im Café am Markt في القهوة في الماركت Café am Markt treffen نلتقي. هيقول لها also gut okay then okay also gut يعني إذا طيب. ist 15:15 الساعة 15:15 يعني 3:15 okay هتقول له okay ماشي. وصلنا لحد هنا ونشوف بقى ايه هيحصل ايه في الموضوع بتاعنا. نعمل كده خط كده وننزل تحت على يعني صفحة جديدة. الساعة بقت ايه دلوقتي؟ ايه تقريبا 3:30. هيقول ايه سمير بقى؟ الله سميرة، بس انزل تحت شوية عشان ايه في الشاشة يبقى احسن. اهو سميرة bist du noch in der Uni؟ لأن أخرت ربع ساعة. فبقول سميرة bist du أتكونين أنت noch لسه in في der بعد تعريف Uni أنت لسه في الجامعة؟ هتقول له nein ich bin im Café am Markt. تقول لا أنا في الكافيه أم ماركت. الله هيقول بقى إيه سمير؟ وودن أين إذن؟ أين إذن؟ ich warte hier schon seit 15:15 أنا مستني هنا من الساعة 3:15 أنت فين؟ هترد عليه هتقول له سمير ich bin hinten أنا ich bin hinten أنا ورا am Tisch wo wo wir letztes Mal waren. فتقول له إيه سمير أنا ورا في المائدة اللي أنا كنت فيها واللي كنا فيها المرة اللي فاتت. هي سمير ich bin أنا أكون hinten في الخلف بالخلف am Tisch عند المائدة wo أين wir نحن letztes الآخرة مال المرة الآخرة waren كنا. هيرد سمير هيقولها إيه aber سميرة ولكن يا سميرة wir waren noch nie am Café am Markt. هيقولها aber Samira لكن يا سميرة aber Samira wir نحن waren كنا noch لسه nie أبدا أم عند كافيه أم ماركت. احنا عمرنا ما كنا في الكافيه ده. هيبدو المرة اللي فاتت ايه الكلام العجيب ده، يعني كلام انا مش فاهمه خالص. طيب حبة صمت بعد كده هيقولها ايه اخ زو اخ زو اخ صحيح اه كده du meinst كافي جوستاف. هيقول لها اخ كده انت تقصدين du meinst كافي جوستاف انت تقصدي كافي جوستاف القهوة اسمها جوستاف. هتقول له يا wo denn sonst der ist doch am Markt. هتقول له نعم يا نعم wo denn أين إذن sonst sonst يعني غير كده أين إذن غير كده wo denn sonst der der عائد على كافيه يعني der اللي هو الكافيه der ist يكون doch صحيح
أم معك ما هو في السوق الكافيه جوستاف؟ هيرد بقى إيه سمير؟ هيقول لها ناين سميرة إيش ماينت بقى إيه كافيه أم ماركت. أنا قصدت كافيه أم ماركت مش الجوستاف. داس إست أوبس إست der Name des liegt aber auch sachbar Kaffees. ماشي. فلا لا يا سميرة nein سميرة ich meinte Kaffee am Markt قصدت قهوة في السوق. Das ist هذا يكون der Name الاسم des Kaffees لو صيغة المضاف إليه لو اسم بتاع الكافيه. وعشان القهوة في ألمانيا وبالألماني بيكتبها بالشكل ده يعني بتقول القهوة بتاعت كذا كذا بتجيبها كده. عشان كده كان المفروض هنا يكتب ايه كافيه ثانية واحدة كافيه جوستاف بس هو كتب هنا ايه كافيه لا بأس. Das ist der Name des Cafés. اوكي يعني ده اسم القهوة. هترد عليه سميرة تقول ها ها بتضحك ها ها العادي يعني. اوكي komme ich zu dir oder du zu mir. الا قالت ايه بقى ها ها ضحكت يعني زي ما بنكتب في الرسائل. اوكي ماشي komme ich اتي انا zu dir لك انت oder او du انت zu لي mir لي انا. هنعمل ايه بقى تيجي انت ولا اجي لك انا؟ هيرد عليها هقول لها ich komme gleich zu dir. ich komme انا اتي gleich حالا zu dir. واللي تابعني في الدروس الثانيه اللي هي صيغه المستقبل ممكن صيغه المستقبل نضعه بكلمه حال يعني ich komme ده مضارع gleich صيغة حال يعني زمني حال زمني يعني ايه بنقول ايه كان ممكن ايش كومه مثلا morgen انا اتي غدا لك او انا اتي ايه abends مساء لك او انا اتي gleich حالا لك انا جاي لك حالا ايش كومه gleich zu dir. طيب انا زوري مبحوح النهارده. هترد عليه هتقول له اوكي ich warte انا warte ich warte انا انتظر soll ich uns schon etwas bestellen soll يعني المفروض shall بالانجليزي ich انا uns لنا schon يعني already قلناها دي في دروس كتير جدا يعني دي محشوة وتأتي دائما بدلالة زمنية. soll ich uns schon etwas شيئا bestellen أطلبه يعني soll ich uns schon etwas bestellen لما أطلب لنا حاجة. فيرد عليها هيقولها إيه ja ich hätte gerne einen Kaffee. بقولها نعم ich hätte hätte die دايما هي اصلا كلمه اسمها hat I have hätte اللي هي الانجليزي I would like to have I would like to have يعني hätte دي افتراضيا دايما يعني ich hatte ich hätte ich kann ich könnte ich will ich wollte اذا ich hatte oder ich habe ich hätte kann بودي ich hätte gerne gerne يعني بمحبة أو خراخ بالهولندي أو I would like to have very much يعني gerne يعني أحب الشيء gerne einen واحد كافي ja ich hätte gerne einen كافي. هترد عليه schwarz oder mit milch schwarz يعني أسود أهو oder أو mit مع ملش. هيرد عليها هيقول لها إيه سميرة
ولا يا سميرة، Du kennst mich schon seit 18 Jahren. Das musst du doch wissen. رد عليها على سميرة. يا سميرة يا روح يا انت يا سميرة. سميرة du انت kennst تعرفين mich تعرفيني schon اهي جت زمنية schon يعني already قلنا لسه يعني بقالك اهو seit منذ 18 18 Jahren بقالك 18 سنة عارفاني das هذا must du لا must يعني لابد أنت doch بمعنى بلا يعني توكيد wissen المفروض تعرفي الكلام ده هترد عليه هتقول له Entschuldigung يعني Entschuldigung أنا آسفة Entschuldigung أنا آسف أو أنا آسفة لأن الذكر والمؤنث يتحدثان معا نفس الجنس في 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 في, في هذا الكلام Entschuldigung ما فيش يعني ما بتقولش أنا آسفة وأنا آسف في الألماني هي Entschuldigung Du hattest doch immer Kaffee mit Milch wie Timur getrunken. Ah. قالت له أنا آسفة. Du أنت hattest كنت doch تاني doch اللي هي التوكيد immer دائما كافي قهوة مت ملح باللبن في مثل تايمور اللي هو خطيب اللي مات جترونكن كنت بشرب شاي باللبن زي تايمور هرد عليها هقول لها ايه ثانية واحدة هقول لها يا داس شتمت صحيح داس شتمت ايوة داس شتمت يعني داس شتمت يعني هذا صحيح Aber wenn du schon dabei bist, so wollte ich mit dir auch über Taimur sprechen. فبيقول لها ايه؟ طبعا انتوا عارفين القصة من الفيلم اللي فات ان تيمور ده كان خطيبها اللي توفى وهما يعني في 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 وهما في الهجرة وبقى له سنة متوفي وابتدى دلوقتي سميناه ايه سميناه سمير اعتقد ثانيه واحده سامر ولا سمير انا سميته سمير اعتقد بدا سمير يحب سميره بحكم حصل كده وعايز بقى ايه يعني طبعا تيمور ده صديقه وخطبها ويعني مشكله معربه شويه فهو قال خلاص انت جبتي سيره تيمور عايز بس انبهك انا وهي كده انا كنت عايزين نتكلم شويه في تيمور يا ده stimmt صحيح Ja, das stimmt, هذا صحيح. Aber, لكن, wenn, لما, du schon, انت اهو, dabei, dabei, يعني في, مع, bist. اصلا, dabei مش مع. اول ترجم لك dabei ازاي؟ استنى هعمل صفحة جديدة كده عشان اعرف اشرحها لك. وهكدا نرجع لها تاني. يلا. Da, اكتبها كلمتين. Dabei. باي يعني عند دا يعني هناك هناك عند ككلمة واحدة أنت هنالك في ذلك الموضوع يعني مثلا ممكن أقول إيه Ich bin dabei euch Deutsch zu unterrichten إيه الكلام ده unterrichten يعني أدرس Deutsch يعني ألماني euch يعني أنتم فأقول Ich bin dabei أنا bin am dabei في الموضوع يعني في ظرف عند الموضوع euch deutsch unterrichten dabei دائما لما تقول انت مشغول بشيء بتعمل شيء مثلا ممكن نسأل كمان was hast du dabei انت معاك ايه معاك يعني جايب ايه معاك was hast du dabei dabei هنالك مع شيء مع بعض فأنا بقول لها هنا فوق سمير بيقول لها هنا فوق راح فين أهو جاي بيقول لها يا ده شتم صحيح ده بالنسبة للقهوة أنا كنت بشرب القهوة زي تيمور aber wenn du schon dabei bist ولكن طالما أنت في الموضوع أهو جبتي أنت جبت فتحت السيرة أنا ما فتحتش سيرة تيمور أنت dabei أنت في الموضوع so إذن
فولت ودتو ich انا mit dir معك انت auch كمان über عن تيمور. تيمور اللي هو خطيب اللي توفى. sprich كنت عايز اتكلم معاك عن تيمور. هيجي بقى ايه الصمت الرهيب. الصمت الرهيب لسه هو ما وصلش القهوه. فهيكتب لها هيقول لها ايه سميرة habe ich etwas falsches gesagt. هلا سميرة habe ich have I ده سؤال طب حاطين فعل في الاول اصلا ich habe ولكن بنسال بقول habe ich have I يعني انا فعلت etwas شيء falsches مثلا دي لازم تكتبها كبيره دي falsches يعني خطا gesagt قلت او قلت شيئا خطا انا غلطت في حاجه قلت شيء خطا طب انا عارف هو غلط في ايه لان موضوع تيمور ده موضوع حساس بس هو بيسال بيفتح الموضوع بيقول سميرة habe ich etwas falsches gesagt هترد سميرة هتقول له nein aber es fällt mir schwer da sagt er schwer darüber zu reden هتقول له لا ما غلطتش في حاجة nein لا ما قلتش حاجة غلط aber لكن es fällt اللي هو تاني الضمير ده قلنا انا بنسى اسمه بالعربي انا عارفه بالالماني صبرا بالعربي سمينا الاس دي ايه عشان نوحد الصفوف كان ضمير محايد الغير شخصي اس لانه بتقول الموضوع اس فلت يقع فلت يعني يقع ميا لي انا شوير صعبا يعني ايه هو يقع لي صعبا ايه الكلام الهندي ده هو يقع لي صعبا بالالماني بتقول ايه انا قلتها في موقف اخر يقول وقع يعني وقع هذا الموضوع على اذانه صعب مثلا وقع صعب على الاذان كذلك وقعه صعب على الاذان بدون الموضوع يقع صعب عليها مقصود به صعب هي تتكلم في الموضوع ده اسفلت مي شوير يعني هذا شيء صعب لي اسفلت مي شوير وبالالماني بيقول هو يقع صعب لي اسفلت مي شوير دا شفت دا غيبة هنالك على لسه قايلين احنا كلمة تانية اهو مش عارف دي جاي من فين دي ثانية واحدة اهو شو لسه قايلين احنا في موقف اخر ال قلنا دا باي هنالك مع اما دا غيبة هنالك عن والمقصود عن الشيء دا غيبة تو ريدن ان اتكلم اذا لا انت ما قلتش حاجة غلط ولكن انا بيصعب عليا اني اتكلم في الموضوع ده هيقول لها سميرة تيمور war auch mein bester Freund تيمور كان اعز صديق ليا mir fällt es auch schwer بلا تيمور ناقي سميرة تيمور كان auch ايضا mein bester يعني اعز mein يعني بتاعي صديق يعني كان اعز صديق لي ميا لي يقع هذا ايضا صعب ميا فلت اس اوش فير ميا فلت اس اوش فير und doch ولكن برضك يا wir müssen weiter leben weiter يعني استمرار لبي نعيش und doch ولكن برضك نحن wir müssen لابد weiter استمرار نعيش يعني لازم احنا نستمر في حياتنا هترد بقى ايه صاحبتنا ثانيه كده احط ايه كنت عايز احطها في حاجه حصلت غلط هنا ثانيه واحده طيب اعذروني انا اضطريت اوقف ثانيه عشان كان الكمبيوتر بيخرف عندي واخر كلام und doch wir müssen weiter leben وبرضك لازم احنا ايه نستمر في الحياه هترد عليه هتقول له ايه هتقول له ich weiß انا اعلم vielleicht ist es nun soweit dass wir reden können انا اعلم vielleicht ربما
ist es يكون هو اللي هو الضمير الغائب ده nun الآن so weit الآن so weit بعيد والمقصود به so weit يعني طبعا مش بعيد ولا مقصود به so weit يعني بالإنجليزي يعني ready it is now ready يعني أصبح الموضوع دلوقتي فعلا خلاص وصلنا للموضوع عشان كده انت بتقول so weit يعني بعيد so weit لا تعني بعيد جدا ولكن تعني ان احنا وصلنا بعد كل هذا المشوار بعد كل هذا البعد وصلنا الى ايه المكان وصلنا دلوقتي الى الوقت ان نتحدث فيه vielleicht ist es nun so weit ربما آن الأوان vielleicht ist es nun so weit dass wir اننا نحن reden können اننا نحن نستطيع können reden نتكلم ان احنا نستطيع نتكلم طيب هستمر هيقول لها ايه بقى سمير Ich bin da. أنا وصلت. Ich bin da. وبذلك إيه ننهي دلوقتي الحديث ده أو المحادثة دي ونرجع نقراها من الأول وجديد وأنا هقعد أعيدها معاكم عايزك أنت معايا إيه ترى الكلام ده وأنا هنقلهولك وأحطهولك تحت في الفيلم عشان تعرف كمان تذاكره وإيه ودي فعلا اللغة الحية اللي هو لغة الشباب اللي هي بتاعت الواتساب والفايبر والكلام ده طيب نقرا مع بعض من الاول خالص هالو سميرة kannst du etwas für mich tun قبل ما استمر يا جماعه انا هقراها كل مره كل جمله هقراها مرتين مره انا لوحدي ومره انت تقرا معايا اوكي يلا نبتدي تاني هالو سميرة kannst du etwas für mich tun معايا بقى Hallo Samira, kannst du etwas für mich tun? Ja, natürlich. Worum geht es denn? Ja, natürlich. Worum geht es denn? Samira, es geht um meine Mutter. Samira, es geht um meine Mutter. Ist etwas geschehen? Ist etwas geschehen? Nein, nein, ich brauche nur deinen Rat. Nein, nein, ich brauche nur deinen Rat. Kein Problem. Sollen wir uns denn nicht treffen? Kein Problem. Sollen wir uns denn nicht treffen? Ja, aber mir ist das etwas peinlich. Ja, aber mir ist das etwas peinlich. Ach so? Warum denn? Was ist denn los? Ach so? Warum denn? Was ist denn los? Ach, Samira, wo soll ich nur anfangen? Ach, Samira, wo soll ich nur anfangen? Vielleicht vom Anfang an? Aber ja, mal vielleicht, vielleicht am Anfang? Okay, vielleicht sollten wir uns doch treffen. Wann hast du heute Zeit? Okay, vielleicht sollten wir uns doch treffen. Wann hast du heute Zeit? Ich habe bis 15 Uhr Vorlesungen. Danach könnten wir uns im Café am Markt treffen. Ich habe bis 15 Uhr Vorlesungen. Danach könnten wir uns im Café am Markt treffen. Also gut, ist 15.15 Uhr okay? Also gut, ist 15.15 Uhr okay? Okay.
عدت بقى شوية ساعات كده ومدة. سميرة بيست دو نوخ ان دا اوني؟ سميرة بيست دو نوخ ان دا اوني؟ Nein, ich bin im Café am Markt. Nein, ich bin im Café am Markt. Wo denn? Ich warte hier schon seit 15.15 Uhr. Wo denn? Ich warte hier schon seit 15.15 Uhr. Samir, ich bin hinten am Tisch, wo wir letztes Mal waren. Samir, ich bin hinten am Tisch, wo wir letztes Mal waren. Aber Samira, wir waren noch nie am Café am Markt. Aber Samira, wir waren noch nie am Café am Markt. Ach so? Ja, أنا آسف. Ach so, صحيح. Du meinst Café Gustav. Ach so, du meinst Café Gustav. Ja, wo denn sonst? Der ist doch am Markt. Ja, wo denn sonst? Der ist doch am Markt. Nein, Samira, ich meinte Kaffee am Markt. Das ist der Name des Cafés. Haha, okay. Komme ich zu dir oder kommst du zu mir? Haha, okay. Komme ich zu dir oder du zu mir? Ich komme gleich zu dir. Ich komme gleich zu dir. Okay, ich warte. Soll ich uns schon etwas bestellen? Okay, ich warte. Soll ich uns schon etwas bestellen? Ja, ich hätte gerne einen Kaffee. Ja, ich hätte gerne einen Kaffee. Schwarz? Oder mit Milch? Schwarz oder mit Milch? Samira, du kennst mich schon seit 18 Jahren. Das musst du doch wissen. Samira, du kennst mich schon seit 18 Jahren. Das musst du doch wissen. Entschuldigung. Du hattest doch immer Kaffee mit Milch wie Taimur getrunken. Entschuldigung, du hattest doch immer Kaffee mit Milch wie Taimur getrunken. Ja, das stimmt. Aber wenn du schon dabei bist, so wollte ich mit dir auch über Taimur sprechen. Ja, das stimmt. Aber wenn du schon dabei bist, so wollte ich mit dir auch über Taimur sprechen. صمت رهيب وبعد شوية بيقول إيه سمير. سميرة, habe ich etwas Falsches gesagt? سميرة, habe ich etwas Falsches gesagt? Nein, aber es fällt mir schwer, darüber zu reden. Nein, aber es fällt mir schwer, darüber zu reden. Samira, Taimur war auch mein bester Freund. Mir fällt es auch schwer. Und doch, wir müssen weiterleben. Samira, Taimur war auch mein bester Freund. Mir fällt es auch schwer und doch müssen wir weiterleben. Ich weiß, vielleicht ist es nun soweit, dass wir reden können.
Ich weiß, vielleicht ist es nun so weit, dass wir reden können. Ich bin da. Ich bin da. وآخر جملة أنا وصلت. وبذلك إيه نصل إلى نهاية هذا الفيلم، وأتمنى إن أنتم فعلا تنقلوا النص ده وتدربوا عليه وتقروه معايا، لأن هذا فعلا هو الكلام اللي الناس بيتكلموا العادي يعني. وأعتقد إن أنتم بهذا الدرس ممكن تتعلموا كتير جدا. وأشكركم وإلى حلقة قادمة بإذن الله.